اللي راهو داير حاله الحاكم تاع الحاكم. السلام عليكم les clients تاعنا، مرحبا بكم. هاد la robe 1180 راح ناكلها، soldيتها لكم، راهي 490. راني نبيع في قطيفة الهواء، جبت لكم des modèles magnifiques في قطيفة الهواء. هاي لك le travail ديالها، la nuance تاع les perles ديال تحفة دخيله في les draps de soie. Les clients تاعي قولوا لهم un rendement يا خويا، ديروا لنا كيما نقولوا le rendement تاع هاد le caftan اللي ديتوه علينا. كاع جميع cliente شرات عليا satisfaite، تقول لهم ce qu'elle pense de ce modèle. صح، هاي لك détail تاع الخدمة بلا ما نهضروا، détail تاع الخدمه. هاي لك c'est un faux deux pièces، تجي الدخيله ديالو لاصقه فيه. هام لك ضفاير، الخدمة بالضفاير ماشي السفيفه تاع بكري العريضه. هاي لك الدقة ديال الطرز ديالها، هاي لك la finition du travail. هاي لك هذه قطيفة الهواء ماشي تليجه المبره. صح، وعندك ثاني هذا اللي راهو داير حاله الحاكم تاع الحاكم. هاوليك ton sur ton، هذا disponible و le blanc تاعو كيف كيف disponible. وعندنا ثاني une dernière pièce الاخرى، هذه تجي في ال deux pièces، تحفة تحفة تحفه، فخامة وهمه حاجه. هذه c'est une pépite، تحفة تحفه، فيها les détails au niveau des épaules magnifique. هذا تاعنا رانا دايرين فيه les modèles كاع، دايرين فيهم une petite promotion. كوبا ضرورية بالخادم، مرحبا بكم. وإلا عجبتكم هاد la vidéo، surtout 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 n'hésitez pas à vous abonner. مازال كاين جديد ان شاء الله، مرحبا.